وسهله وفي نفس الوقت اقتصاديه ومش هتكلفنا اي حاجه. بص بقى، اول حاجه زي ما انتم شايفين كده انا جبت كوبايه عدس بجبه مع كوبايه عدس اصفر وحطيتهم مع بعض. طبعا نقيناهم وهنغسلهم كويس، وحطينا بقى شويه ميه كده في الحله زي ما انتم شايفين، وجبنا بصلايه بشرناها ناعم ودعكتينها بالملح والفلفل كويس قوي وحطيناها في الميه المغليه. وبعد كده طبعا غسلنا العدس حلو وكويس جدا، صفيناه وهننزل بيه على الميه المغليه مع البصل. عايزه اقول لكم وهي بتغلي على النار انا واثقه ومتاكده ان انتوا هتشموا ريحه لحمه بلدي بتتسلق، مش ريحه عدس نهائي. والله كان عيالي شمنا كاني بسلق لحمه. المهم بقى ايه، عشان ما نطولش في الكلام، انا عامله لكم الفيديو صغنن جدا وسهل وبسيط زي الاكله بتاعتنا. انا العدس بقى هحطه على النار واسيبه بقى يغلي كده لحد ما يبتدي يتقل معايا اهو. بصوا بدأ خلاص اهو